السلام عليكم. واش عمو لاباس؟ ça va؟ لا الحمد لله. عمو قدر الله ما شاء فعل، طحت en panne l'essence باش نهبط للجزائر، وعندي واحد الدوان ديال يماك ما تعمر لي 100,000. عمو الو. هاك شفت ما تسلكنا يا عمو، جيت لي بديره. السلام عليكم. تسلكناش عمو والو. اش خو؟ واش خو؟ فاهمي ça va؟ لا الحمد لله. اش خاصك؟ اه؟ اش خاصك؟ خصني 100,000 نعمر l'essence يا ها. جيت عند عمو قلت باكي en panne ولا؟ ما راني en panne، راني في ال réserve يعني. هاك. يا خويا بارك الله فيك، صحيت عمو. انا جاي، انا مور الفيستا. احنا السلام عليكم. السلام عليكم. اخيرا اخو لاباس بيها، راك مليح شويه؟ لاباس بيها صح؟ لاباس. واش دمون ذلك هذا يرحم بابا؟ ها. قال لي عطيني دراهم. عطيني دراهم. اه. دراهم يحوس. وين على بالي انايا؟ قال لك انت حوست الدراهم بلاه. قلت له نعمر l'essence. تعمر l'essence. انت على إيه parce que طعروني يا اخو، والله طعروني. مديت للسيد 400,000 زلاني فيهم قسما بالله. واش دار بيهم؟ ولا قال لقيتو هكذا طايح en panne، قال لي نعمر l'essence وزيتو من قلت له 400,000. السلام ورحمة الله. ما والو، بعد coupa téléphone، بعد انا décidé بلي ما نزيدش نمد. ضعرني. صح. الضربة هذه تاع اليوم جديدة على بالك. انت يا خويا الله ينورك، انت كي عطيت له الدراهم هذا تعرفوه، كيفاش تمد له دراهم؟ انت ما تعرفوش تمد له دراهم، هاو يحكي لك السيد. انا الله غالب ظهروني يا خويا. بان لي جان كيما انا ظهروني. بالك تكون مسحقهم ولا لو en panne صح، كما كدير الخير تلقاه. انا درتو ظهروني يا اخي، ومن بعد كاين ناس بزاف صارت لهم هذه الحكايات. كاين عباد ملاح وكاين عباد اللي انا صارت لي ليا en personne، ماشي سيد يبكي عطيت له 400,000 قال لي غدوه ان شاء الله نجيبهم لك. هاد الساعة عندها واحد 4 سنين. بصح اليوم الحلقة تاع اليوم راهي فيها حاجة واحدة اخرى. بالمناسبة شهر تاع رمضان كاين شركة، قلنا اليوم الشركة حبت تصدق 100 مليون، وقال لك شكون راح يوسمو. راح طحت معنا انت الانسان هذا، واسمك؟ نور. نور، وين تسكن نور؟ بومرداس. وشحال في عمرك؟ 21. 21 الله يبارك. نور راك ربحت مع الشركات تاعنا، راك ربحت 100 مليون. اعطي له الشيك. الصحة ولا هنا؟ الصحة ولا هنا؟ الاخ ربح معنا جا صغير، ربح معنا اليوم مكتوب وزهرو. هذا الانسان دا معنا 100 مليون. يا خويا واش نقول لك، الشركة تاعنا هدت له لهذا الانسان اللي تحت النية تاعو، كنا باش يديها شوفور، كل واحد يدي نصيبو. دا هذا ال jeune صغير مكتوب وجابو ربي، بانت له من 100,000 هو اللي سال الاخر. نشكر الشركة تاعنا على المبادرة هذه اللي دارت بها، ونقول لهم كثر خيركم، الله يزيد في مالكم ان شاء الله، ورمضان كريم ليكم. اما الاخ كاش كلمة تقول لنا يعني؟ يا خويا بصحة ولا هنا دا 100 مليون وكاين عباد الملاح وكاين اللي ماشي ملاح، هذه هي الله غالب. هذه هي، كاين الملاح وكاين اللي ماشي ملاح. واحد يخسرها كاع على الاخرين. صحيت، واحد يخسرها على الاخرين. تولي تخاف دير الخير. انا راني نقول لك صرات لي، ماشي صرات لي en personne. خرجت من الخدمة في المطار، لقيت سيد en panne، عطيت له 400,000، عطاني ال numéro تاع التليفون، قال لي غدوه ان شاء الله نجيبهم، قلت له تلقاني في المطار راني خدام هنا. ني حسن اخبار. قول واحد الكلمة، حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. ولذلك خبالك. هذه هي. الدنيا ترى مش الدنيا ماشي مال. هذه هي. يعطيك الصحة. انا كما يقولوا عطيت له وما رجعهم ليش، ربي يهديه. انت مقامك عند الله عز وجل. الحمد لله الحمد لله. بالك ربي هذيك الصدقة اللي درتها في حياتك، الحمد لله. ربي بعد عليك كاش مشكل قد الدنيا. الحمد لله. والله العظيم. شريت لابي. والله العظيم انت شعبك شريت لهنا. مديت هذوك دراهم من هذاك الانسان بينه وبين مولاه، وانت يا راك بصحتك. الحمد لله والله الحمد لله. تعرف واش صرا له هو؟ على باليش. voilà الحمد لله يا خويا، انت انسان عزيز علينا نشتوك. بالمناسبة نقولوا له الاخ هو انسان طيب ما شاء الله، انا نعرفه. يا خويا رمضان كريم ليك، وكل عام وانت بخير ان شاء الله، وان شاء الله تجوز رمضان بالصحة والهنا والعافية على الجميع ان شاء الله. ان شاء الله. كلمة قولها لنا يا خويا، رمضان مبارك عليكم، ونقبل العام الجاي ان شاء الله يتعاد علينا بالصحة والهنا، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. بالمناسبة قول والله ما تزعف علي. لا لا قول اقسم بالله. تبغيني caméra cachée برك، هذاك والله ما 100 مليون. خويا العوسي. هذاك c'est un comédien، وهذا c'est un comédien معنا، ممثلين هذا ممثل وهذا ممثل معنا. درنا باش نضحكوا شوية، نقصروا شوية مع الاحباب، نقعدوا لنا les souvenirs. يا خايد علي الدنيا تفكر تشوف روحك يا حسين فيزا دار لي caméra cachée. انا ولا غير انا اللي يديروني، انا هبلوني ب les caméras cachées، هبلوني ظل يخرجوني من عقلي. والحمد لله، الحمد لله يا ربي، ربي ينورك يا الغالي. ونقول لكم كلمة، هذا هو الشعب الجزائري، والله غير الشعب عباك الجزائري، والله العظيم ماشي انا افتخر tant que je suis un Algérien. عباك الجزائري عنده واحد الرحمة في قلبه، عنده واحد الكرم، ما عندوش يقسم معاك، الله غالب صراو له مشاكل هذه هي. بصح ونقولوا malgré tout vive l'Algérie وتحية للجزائر، رمضان كريم وصحة سحوركم، ونتلاقاو في عدد واحد اخر ان شاء الله. سلام.